تعلمت بالطريقة الصعبة أن مشاعرنا أكبر وأقوى مننا، مهما حاولنا نبعد عنها موجها بيعلى لغاية ما يتحول لطوفان. الانتقام شاو هامسك نار مش عليها، إما ندلق عليها مية ونطفيها، يا ندلق بنزين وتفضل ماسكة فينا العمر كله. احنا كلنا مش عارفين المركب دي رايحة بينا فين، لأن الحدوتة مليانة نار وندالة. الأرملة السوداء قصاد الكبرى، يا هتعيش يا هتموت. الدور هيجي على الكل واحد واحد. ما تتحدنيش أرجوك يا مسك. قال ان الحب سابق، ده القلب اسمه قلب عشان بيتقلب. الزمن يحاسب بالناس الوجع، والحزن بيدفن حاجات قديمه وبينفخ الروح في حاجات جديده. مفيش حد هيزعل واحده ست ويبقى فاكر انها هتنسى حتى لو بعد 100 سنه. في ليالي بتبقى كده يا حازم، هي بتبقى مميزة لدرجة إن العمر كله بيتغير فيها، واللي بعدها بيبقى مش زي اللي قبلها خالص. كل شيء وله نهاية، النهاية لما جاتش بمزاجنا هتيجي غصب عننا. أوعدك إن النار اللي جواها ما تطفيش. ست رفعتك السما هنفخ فيها كل يوم عشان تكبر، وست تانية هتخسف بيك الأرض. محدش تسلي على طرف هيتهنى بالعمله.